أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة. الله أكبر. الله أكبر. الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له اللهم الذي لا تضر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول جل من قائل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن أصدق الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وأن شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة وعليكم الجماعة فإن يد الله على الجماعة. يا هذا الدين بين واضح يدحض كل ما كان من أمور الجاهلية ويزرع بالإنسان الخير والسعادة وإصلاح نفسه والتفاؤل. لذلك ما جاء ورد عنه صلى الله عليه وسلم أنه كما جاء من حديث الأخرج من عام قال ذكرت الطيارة فقال صلى الله عليه وسلم وهو يبين ذلك قال إنه يحب الفأل والفأل المراد به الكلمة الطيبة. وجاء من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا عدوى ولا طيرة ولا هامة ولا صبر. وخرجاء
وزاد مسلم ولا نوء ولا غول. ففي هذه الروايات يتبين فيها التحذير مما كان يقع فيه الجاهلية ومن وجوهها وهي الطيرة، أو ما يكون من بيان ما قد يقع من أمور قد يأخذها أو قد يقع فيها بعض من قد يكون في ذلك نفس معه في تكليف الله تبارك وتعالى. وهذه الأبواب أبواب الطيرة وغيرها ذكرها الإمام المجدد الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في كتابه كتاب التوحيد في نقائص أو نقائص ما يكون في التوحيد. وهذه الأبواب كانت من الأبواب التي ذكرها وهي أبواب الشرك التي بعد أن ذكر حكم التوحيد وأثره وفضله ومكانته حذر من هذه عندما ذكر ذلك في كتاب التوحيد. هذا الكتاب النافع فجاء مثل هذا تحذيرا، ثم قال ولا صبر، أي نحن هذا الزمن الذي نحن فيه في شهر صفر فقد يتشابه الناس بالأمكنة والأزمنة، وهذا مما قد يكون لا أثر له بل هذا وهم. ولذا لما ذكر هذه لم يذكر الخبر فيها، لأن الخبر أي معناها لا تؤثر، لا أدوى ولا طيرة ولا أمة ولا خبر، المراد لا تؤثر. فمفهوم كما بين أهل اللغة لم يذكر الخبر لمفهومه بهذا أي أنها لا تؤثر، إنما هذا وهم يتوهمه البعض. فقد يرى الإنسان أمامه شيء أو شخصا أو يسمع صوتا أو يكون في زمن فيقول ما أصابنا بذلك إلا حين رأيت فلان أو كان في يوم كذا، فكانت بشائر الجاهلية في شهر صفر، وكذلك من بعض الأيام من أيام الأسبوع. وهذا جهل قد دحضه الإسلام وأتى بين له ما فيه من التوكل. وإذا لما ذكر ذلك كما قال ابن مسعود رضي الله عنه في بيان قال الطيرة شرك، الطيرة شرك، وحديث مرفوع، ثم قال بتدريبه بالتوكل. كيف يظهر ذلك؟ التوكل جاء الإسلام بالحل البين الواضح أن يتوكل على الله عز وجل، يقول اللهم لا يأتي من حسنات إلا أنت ولا يصرف السيئات إلا أنت، لا حول ولا قوة إلا بالله. ويعلم أن ما أصابه من خير فهو من عند الله، لا بذكائه ولا بكذا ولا أنه رأى فلان ولا كذا، إنما من عند الله تبارك وتعالى. هنا بكل نعمة فمن الله. من هنا لا بد أن يحسن العبد المؤمن توكله على الله وحسن ظنه بالله، وأن يحضر الطير والتوهم الذي لا وجود له، إنما ذلك قد يوقع في قلب البعض. فإنما عندما جاء كذلك كفارة ذلك عندما كان وقال في الحديث الآخر عند الذي رواه الإمام أحمد على أنه قد يقع في ذلك الإنسان، وذكر في ذلك قوله اللهم لا إذا حدث من ذلك فإن كفارته يقول اللهم لا خير إلا خيرك ولا خير إلا خيرك ولا إله غيرك. فإذا وقع من الإنسان في هذا فإنه يذكر هذا الدعاء وهذا كفارته. فقد جاء التنبيه لمثل هذا حتى يدفع ذلك ويتعلق بالله تبارك وتعالى. فالخير كله من عند الله، وما أصابك من حسنة فمن الله كما قال تبارك وتعالى. ويعلم أن ذلك كله من عند الله جل وعلا. أما التقدير وما يقع من قدرة الله جل وعلا وأقداره وقضائه وما قدره فالعبد المسلم يسلم لذلك، واعلم أن ما أصابك لم يكن يخطئك وما أخطأك لم يكن يصيبك. فنرى البعض في بعض الأزمنة إذا ما كان يبتدئ عملا أو زواجا أو نحو ذلك أو أراد جهة فيه طلب خير له أو صلاح له أو نحو ذلك، فوجد إنسان أو كان ذهب في يوم من الأيام أو حدث له شيء فأعاده عائدا عما يبتغيه، بعد ذلك أرجع ذلك إلى زمن أو إلى فلان أو نحو ذلك. عل الله أراد لك خيرا من ذلك ألا تعلم؟ عل الله أراد لك أن تصلح من حالك. وإذا قال ما أصابك من شيء فمن نفسك. وتحذر العبد المسلم بأن المعاصي هي آلها الأذى أحيانا، كما كان من حال أولئك الذين قالوا لموسى عليه السلام وهم كفار الذين في عهده، قالوا فأنهم كانوا تطيرنا بموسى ومن معه، فكانوا يقولون ما أصابنا من كذب أو نحو قحط أو نحو ذلك
قالوا من موسى عليه السلام. وهكذا كان دعوى الأقوام على أنبيائهم، هكذا يقولون والأنبياء يدعونهم إلى الله عز وجل وإلى توحيد الله وإلى تطهير قلوبهم من ذلك، وهم يتهمون الأنبياء صلوات ربي وسلامه عليهم أجمعين بذلك. قل إنما طائركم كما قال الله عز وجل، بين أن ذلك فعلهم كان مما كسبت ومما اجترحت أعمالهم. ولذا العبد المسلم لا بد ان يحسن الظن بالله تبارك وتعالى، توكل على الله. جاء هذا التنبيه قال ينفعه بالتوكل على الله جل وعلا، ونلزم امره ونسلم من شانه ونسلم من حاله بينه وبين الله تبارك وتعالى. وهذا هناك توحيد يتبع تلك الطيره، وذلك التوهم الذي لا اثر له انما قد يوقعه بعض الناس، نسأل الله السلامة والعافية. وفي هذا الشهر كما هو معلوم أن مثلا بعض الناس ما يصاب من حرائق أو من غرق أو من هلك أو نحو ذلك قدره الله عز وجل متى ما شاء كيف ما شاء بقدرته جل وعلا، فقد يتوهم البعض أنه بهذا. فجاء الحديث ردا على أولئك الجاهلين في ذلك الوقت، ولمن كان قد يتوهم ذلك التوهم قال ولا سخر، أي لا شهر صفر. وأما العدوى فهي لا تكون بذلك، فمتى أراد الله عز وجل قدر ذلك بقضائه، وإذا قال بفضيحتها لا، إنما هي بقدر الله جل وعلا. هذا والله أعلم. أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عبده الذي اصطفى. عباد الله، هذا الدين عظيم يطهر النفوس ويصلح الأحوال ويقربهم بالنصر حاله، وبل يأمرهم بأن يسعوا إلى ما فيه صلاح شأنهم. من ذلك قال لا تردوا، جاء في الآخر أو قال إذا ردته فليقل كذا وكذا، جاء في الكفارة. ثم أنه يتوكل ولا يمنع نفسه مما هو يبتغيه من أمر. لما؟ لأن في ذلك شرك، كما قال في الحديث المرفوع عن ابن مسعود قال الطيرة شرك، الطيرة شرك، كرهت ذلك. والمراد به إن كان يقول أنها تؤثر أو نحو ذلك، وكل ذلك من تحت تقدير الله جل وعلا، وأنه وقع في قلبه ذلك، فهذا شرك أصغر حتى لا يتوهم الناس ويكفر بعضهم بعضا لعدم فهم الحديث والنص كما هو بين. أما إذا كان يقول في قلبه وفي نيته أنها تؤثر بذاتها، هذا شرك أكبر كما كان في حال الجاهلية. وإذا فتك ذلك يقع بهذا بين الناس في هذه الأزمنة، فلا بد أن يطهروا قلوبهم من هذا الشرك الأصغر وليتوكلوا على الله عز وجل كما جاء به البين الواضح كما في قوله صلى الله عليه وسلم. وهذا التوجيه السديد الرشيد منه صلى الله عليه وسلم. يتوكل العبد المسلم، يتوكل على الله واذهب الى مدرتك وما تبتغي في هذا الزمان في هذا الوقت في اي مكان، وتوكل على الله تبارك وتعالى، بل وحقق توحيدك وايمانك ورجاءك بالله واحسن ظنك بالله، ولا تقل انه حدث وكذا وكذا. وفتش عن جوارحك وسمعك وبصرك وماذا أوقفت في قلبك حتى تكون ذلك نقيا صافيا في عقيدتك، وأن تتجنب المعاصي والآثام. فإن مما يجوب على الإنسان من الخير السيئات والمعاصي فليحذرها، قد تكون آثقا وقد تكون بسبب كذلك رد الدعاء، كما هو الحديث البين الذي يكون قوله يرفع إليه ويلحظ الدعاء يقول يا رب يا رب، رب أشعث أغبر كما جاء في الحديث. ثم قال وأطعمه حرام وشربه حرام، قال أن جاء الاستفهام أن يستجاب لذلك، فلعل ما يكون سبب ذلك من عدم ما يتوصل إليه بسبب المعاصي، فلنحذرها. عباد الله، اعلموا أن الله أمركم بالصلاة والسلام على خير من صلى وصام وطاف بالبيت وقام، صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم صل وسلم عليه وعلى الصحب الأخيار الأطهار الأبرار التابعين واتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، واجعلنا على ما كانوا عليه مهتدين بالكتاب والسنة المستمسكين بما فيهما من الهدي المسترشدين. اللهم أرنا الحق حقا
والاتباع والامر به، وارنا الباطل باطلا وارزقنا الكلام والبعد عنه. اللهم طهر قلوبنا من الشرك والمعاصي والاثام، وطهر جوارحنا فيما لا يرضيك، واستعملنا فيما يرضيك يا رب العالمين. اللهم أمنا في أقواتنا وإجسادنا وفي أقوالنا وفي مجتمعنا، وأمنا يا حي يا قيوم في ولاة أمرنا. اللهم احفظ ولاة أمر هذه البلاد، اللهم احفظ ولي أمر هذه البلاد الملك سلمان بن عبد العزيز. اللهم زدنا عزا وتمكينا، اللهم احفظ هذه الدولة، اللهم زدها رغد عيش إلى رغد عيشها. اللهم احفظ ولي العهد تأمير محمد بن سلمان. اللهم احفظ المرابطين المجاهدين على طول هذه البلاد، اللهم سدد رميهم وبصرهم بكمائن ومكائن عدوك وعدوهم. اللهم احفظهم يا حي يا قيوم. اللهم احفظ المرابطين المجاهدين على طول هذه البلاد داخلها وخارجها، اللهم كلهم معينا ونصيرا وظهيرا. اللهم من اراد بنا مكرا وسوءا وشرا ومكيدة في معايشنا وفي جنودنا وفي ولاة أمرنا وفي ديننا وفي مجتمعنا وفي أخلاقنا، فإنا نبرأ اللهم بك في نحره ونعوذ بك اللهم من شره. اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بالخوارج المارقين والرافضة المعتدين، اللهم إنهم قد غرهم إمهالك لهم فبغوا. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. سبحانك ربنا رب العزة عما يصفون. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي والظلم والعدل والتذكروا فاذكروا الله يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.